شعر وش اللي بقى ما طرقناه، العرف ضايع والقوافي تشابه، دام أصبح الإبداع مثل الملالاه، وش عاد يدفعني لفن الكتابة؟ أرياح رياد زادي بيوتهم زاداه، دام أي شيء ما سمعني رضابه، أي شيء بقدر أكتبه بس ما أبغاه تردني روابعي دون بابه. يا شعر أنا لك شاعر جام نقصاه، ولفظك الأصيل اعتز به واعتنى به، حتى حرسته باقتناع وموالاه، حراسة الشويش باب النيابة. ما اسمع الأصوات من بعض الأفواه، لكن يدور الحول ما قلت إجابة، وأنا من أول أسحب الطرس وأملاه، وهجوس يغزر من ثعول السحابة. تقول مزن لا رعد وانها مرمات يصير منها لودياها والشعابة، وحتى لو انه قل لكن هوياه عد انقراح ما تغير شرابه. راضي بما سويت والحمد لله، لو ان راس المال من هالذرابه. يا من لوجهك تسجد خشومه وجباه، شخص حسدنا نعمتك كفنا به، ادعي بها تقوى ولحظة مناجاه، يلا عساها دعوتنا مستجابة. الشعر مع من وفق الله نواياه، أعز مذخور ورصيد وحزابه، بيبان للشهرة وللمال والجاه، والكل منها وضع واحسب حسابه، أهم منها طاعة الله وتقواه، وسدت لزوم أجناب ولا قرابة، واللي ما هو كفو الجميلة تحاشاها، خير من كثر الجدال اجتنابه. ما هي بنانية ولا هي مضاهاة، كل على قده تفصل ثيابه. ودعتك الله يا قصيد المعاناة، وشعر يناسب سمعتي مرحبا به. كم واحد قبلي تعذب بدنياه، حتى الرسل والأنبياء والصحابة، خلاصة النص المقفى وفحواه، وضعت على قدر السؤال الإجابة دون المجالس والدلال المسواه. ترحيب فيها الصخاء والرحابة، اللي يجيني مرحبا به وحياه، من غاب عني ما شحني غياب. مرحبا به وحياه، من غاب عني ما شحني غياب.